لكم كثير الحفاوة تاع الاستقبال، وتعرفوا بلي تندوف غالية علينا بزاف، وراني في مدة ما زرتهاش. الماجي نتاعنا هنا هو باش ان شاء الله اذا كتب ربي بقدرة السميع العليم تندوف تصبح قطب صناعي تاع الحقيقي في الجزائر.